كيفكم شباب؟ اليوم رجعكم فيديو جديد وموضوع جديد. اليوم يا جماعة عنا فيديو ماينكرافت مع الأسطورة خالد جيمر. اوكي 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 يا جماعة، اليوم عنا فيديو حماسي. اليوم عنا فيديو شوي لظبط الصوت. ايوه، فيديو حماسي. معلم خلى ايرونات بس بدلوا فيديو حماسي بس هيك طلبي لإلك. وانا على فكرة منوع بالقناة، 1000 حد بفوت لك على القناة، يعني مرة ديم. جماعة اللي بيكبس السبسكرايب بيجيب المنام وبحذف له ماينكرافت. اي والله بفيق بالليل بقول انت لم تشترك لي، والله بتصير اوتلايست بلحقك. اوكي يا جماعة، خلينا ناخذ. شباب وقناتي أنا راح افتح القناة اليوم. راح اعطيكم رابطة بالوصف. ايوه، والممنتج والكاتب لا شو كاتب، فيش كاتب بالموضوع. الممنتج والصانع واللي حاطط الشارة واللي عمل الشارة وكل شيء اخوكم تامر. شو حط لنا بالمونتاج الحمد لله على السلامة. كأنه قدم لوح يا ماما يا ريدستون. سلام عليك يا ماما سيدي منصور. شباب دايموند جلد يا بابا. جلدة تجلدني بلك شاطر جلد. يلي بيشترك بالقناة بيجيه 500 مليون دايموند. بس كلاثي ليش وين راحوا الأربعة؟ 3 مين؟ 3 دايموندات كان معي 12 وصنعت ظل معي 4. قولك بابا لينا طب براس عن حقيقة. اوكي يا جماعة، طبعا أول مرة أنا بطلع بالقناة. أتمنى تدعموا. انتوا جلدين يا جماعة، خليكن هيك جلدين. أيوة، واو. فرجونا متابعين تامر جيمر شو بدهم يعملوا قناة. أنا بتوقع رح تتفجر. هو شو اسم قناتك؟ خالد جيمر. ياب، كنا جماعة الجيمر، يعني مفوتش على الفيديو إلا جيمر. إذا مفوتش جيمر يعني انسى يا حبيبي، انسى انت. ماما جوان ايوه، يلا شباب بسرعة. حكالي عنكم تامر، أنا ما صدقت نهائيا. حقا بحب كلكم شغلي. في واحد بفيديو رقم شو رقم لجزائري البداية. بهذا الفيديو تحياتنا لأهل الجزائر، حياتنا. اوكي يا جماعة، خلينا نجيبها. ليتس جو. بدي كهف، يعني كهف بيض شلون تفايت مغارة جيدة يعني؟ ها؟ فايت مغارة جيدة؟ لا، جراند 5. اوكي، خلينا نطلع من الكهف وما ارجع ارجع. يلا بينا، ليتس جو. خليني اخذ. ليتس جو يا حبيبي، ليتس جو. اوكي يا جماعة، رجعت لكم. لقيت هوني شوي كنت بجمع فحم. خف يكون الشي بيض. هاتلك واحد. ليتس جو باي. تبني بالدايموند؟ تعرف قمة الأغنياء. ما شاء الله. أولك وحالك. يلا يا جماعة، خليني أبدأ، خلينا نلعب، خليني.
ذكرتني بيوتيوبر بينزل جراند 5. يس بليز. لا، واحد ثاني بقول السلام عليكم وليس السلام عليكم. عرفته؟ ذكرتني فيه. ابن عمي. يا جماعة خلينا نوقف حلقة. السلام ولا اوكي خلينا ننزل. يا والكم والله عن جد نزلت. يا والكم يا والكم. او ماي جاد. او ماي كهف. او ماي جاد. لك او ماي لك هذا مش كهف، هذا فيلا 3 طوابق. لا لو سمحت. هاني ما بحب قال فيلا قال قصر. طيب 50 طابق. ياب 50 طابق. طب 3 طوابق. نو 50 مليون طابق. خلاص بس حجمها ولا اجلك قدام المتابعين. اصلا انت مش حاطط فيس كاملة تبين انه بتجري. طب بدك صورة يعني يا جماعة. انا بس وصل لا 1000 مشترك. 25 مشترك راح اعمل لكم اغنية. وعد مني. وبس يوصل 2000 مشترك راح يعملكم حساب. لا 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 لا. حطت كيف انفنتوري. ايه كرياتيف حاطة كمان ما تسعى. لا يعني مش شو لكن كرياتيف. بعرف. كيف انفنتوري. خلينا ناخذ ونحصد ما زار يعني. ايه يا شباب جات لكم. جينا لكم بومباستيكيا. إيه. يا جماعة ولا حدا بيعطينا آراء. بس رأي طب اللعبة اللي بدكم إياها يا حبيبي انت فوت على الفيديو فرجت عليه بس هيك. ودغري من أول ما تكتبوا لي تبعثوا لي نزلنا هاي اللعبة. وعد نحن بس بدنا نشوف تفاعل. بدنا نذكركم قناتي بالوصف. ما عندي مشتركين. مصفر الحمد لله. تعرفوا يعني هو مستعين بينا. ايوه مستعين تامر واساطير تامر. جماعة نحن ادور حول نفسي في صنيشة. سندويشة. والله جعت. اكل همبرجر. اخذك على المطعم يعني. يب يب يب. ماي جاد. في وجه شو بك مش عاجبك؟ اوكي يا جماعة. اوكي لا يا جماعة ما عجبيني الاساطير. خلينا ندور على شيكي ديم ورجع لكم. ليتس جو ديم. اوكي يا شباب رجعت لكم بعد التبييض. وات فايشيت. كان هناك في معبد. معبد. لا مش معبد. نعم. ليك شفته مثل السفينة. What? How are you today? today. المهم يا شباب. يا جماعة نحن ايش رأيك ناخذها؟ لا بمزح ولا كلك نفسي. يلي بيشترك بالقناة بيجي $1,000,000. أنا قلت 20,000 في مسابقة على 20,000. والله سفينة $1. لا قص ايدي. وهيك شو فكرت انت؟ فكر شي مش منيح. هاي فاصل برجالكم. لك افتح. طب سكر هسه.
الله يرحمك يا تامر، كنت منيح. نسينا كلمة جيمر. اللي بينسى كلمة جيمر كله شايخه، بس ما عدا المتابعين، وخاصة اللي حط اشتراك، على عيني وعلى راسي. اللي مش حاطط اشتراك برجع بذكركم يعني بدي اقولك، اللي حاطط اشتراك هذا بكون صديقي، اللي مش حاطط يعني بروح بسلم عليه هلا. لا يعني يلي مش حاطط اشتراك بجيب المنام وبحرق له البيت. يا جماعة خلينا على السفينة، ليتس جو. اوكي يا جماعة، ولا كلك غرقت. يلا غوص. بسم الله. خلينا على الله، بسرعة بدي لك. شوف السرعة. خفي سرعة حركي. روح خذ نفس، روح. خذ نفس طويل، شهيق يق زفير. يا بسم الله. اوكي سرعة بدمك. بسرعة بسرعة شست. ايوه هي تبت الخريطة. ما تقولوا متت. لا انت ضد الموت. قص ايدي. ضد الحياة. مات الولد. خلينا نشوف. شغل فرجينا على الخريطة بليز. ياي يا رب انك حلو. إلى حلقة خاصة. حلقة راح تنزلكم بكرة. من هون بنكون وصلنا الفيديو. بتمنى استمتعت بالفيديو. لا تنسى تحط اللايك. يلا سلام.